ابطالها اللي طلعوا واعتصموا وتظاهروا واضربوا عن الدوام بدون امر منكم. عافية. انت ما ترجعني، ما ترجعني، انا ارجع ايش وقت؟ انا مو بطران ولا مكيف على الوضع. تتحقق مطالبي، تحقق مطالب الشارع، هاي الواجب ان انا تحقق مطالبها وارجع، ارجع لك هيك على قصر رقبتي، ارجع للقاعه بدون مطالبي. كفو كفو. طلاب طقوا احمد عبد الصمد اليوم، كنا احمد عبد الصمد يختارون واحد نطلع له 100، واللي يريد يداوم خليه يحكم عقله. اخوانه جاي تموت، اخوانه ولكم من عندنا وبينا جاي يموتون، من عندنا وبينا، مو غربه. صاحبك وصاحبي وصاحب الولد صبرنا كلنا، وانت والله ما حاطين تداوم. المن مداوم، المن تبي تتخرج تنطمر لو بالعماله لو بالبيت، تاكل تبن بسنين ايدك من تتخرج. لا بالطبيه مرتاح ولا بالادارة مرتاح ولا بالنفط، ما حد مرتاح ترى. طلعنا سوا، لو تقولون احنا بظهركم فوت فوت سالم، لو تقولون مو لكم عم انتم ابطال يريدون، لو تقول انا بظهرك وفوت كمل وانا اخوك، تطيح اطيح وياك، تقوم اقوم وياك. لو تقول لا والله مالي شغل على مود اعرف اتصرف وياك، قسم بذات الله براءة الذبي القسم اللي يداوم. المرحلة الاولى اي مرحلة، اي طالب ما ياخذنا بنص الطريق، عيب عليكم، عيب عليكم تعرفونا بنص الطريق. بالحسين عيب عليكم. الغيرة الغيرة اخوي، هي هاي، هي بس هاي. طلاب طلاب ما نرجع بعد، طلاب طلاب طلاب.